رورو، تعرفي شارع اسمه أفراح الأنجال تقريبا. هم قالوا لي في حتة في حي في القاهرة، بس مش فاكرة حي حي ايه بالظبط. طبعا عارفاه، مش ده الشارع اللي موجود في حي المنيرة ورا مجلة روزا اليوسف من ناحية المطابع؟ انت عارفة يا توتي ان الشارع ده اسمه ليه قصة وليه حكاية؟ هو الحي ده كمان ليه حكاية؟ لا معرفش ايه حكايته، احكيها لنا. حاضر، هحكي لك قصة ليه الحي اتسمى بحي المنيرة وليه الفرح اتسمى بشارع الأنجا. بلغني أيها الملكة الجميلة والأصدقاء الأعزاء إن في عهد الخديوي إسماعيل قرر إنه يجوز كل الأحفاد أولاد وبنات في حفل زفافي جماعي. هو عمل أفراح الأنجال كلها في يوم واحد ليه؟ بيوفر في تكاليف الفرح. واتعمل حفل كبير وعرف إعلاميا ساعتها باسم أفراح الأنجال. الفرح أو الحفل تم في الشارع اللي هو أطلق عليه بعد كده ولحد دلوقتي بيتسمى بأفراح الأنجال. الخديوي إسماعيل معروف عنه إن هو بيحب يعمل أفراح كبيرة واحتفالات ضخمة. هو الخديوي إسماعيل كان كده، هو يعمل لنا أفراح كبيرة، احتفالات كبيرة، هتقول هيشتريها. الاحتفال بالأفراح الأنجال ما كانش يوم واحد، لكن استمر لمدة 40 يوم. وطبعا الإضاءة كانت متوهجة في الحي كله. استمرت الإضاءة متوهجة ليلا لمدة 40 يوم، فكان الحي كله منير، ومن ساعتها أطلق على الحي حي المنير. بالنسبة للإضاءة اللي كانت متوهجة لمدة 40 ليلة، عرفنا ليه حي المنيرة اتسمى بحي المنيرة وشارع أفراح الأنجال طلعوا أنجال مين. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من الفيديوهات بتاعتي. أشوفكم على خير في فيديو جديد.